كيف استطاعت أن تتنبأ الأوساط الماسونية في الفيلم الكرتوني ذا سيمنز بشخصية ترامب وطريقة حركته من عام 2000 أي قبل توليه ب15 سنة؟ هناك فيلم كرتوني يسمى ذا سيمنز صدر في عام 2000 يعني قبل الآن ب15 سنة. أظهر صورة ترامب وهو ينزل من السلم المتحرك نفس نزوله في يوم توليه للحكم، وأشار باليد اليمنى وأشار باليد اليسرى، وكتب من تلك الأيام تحته ترامب. من تلك الأيام كتب تحت اسمه ترامب، وهذه الأيام خرج بنفس الاسم. فكيف تنبأوا بخروج الرجل قبل 15 سنة؟ طيب، هل هو محض الصدفة أم أنه بدافع نبوءات توراتية وإنجيلية؟ هل كانوا يعلمون أيضا أنه ذكر في أحاديث نبوية عند أهل الإسلام؟ هل كان إصرار الإدارة الأمريكية على فوزه رغم هبوط نسبة التصويت له أحد المؤشرات اليقينية أنهم يسيرون وفق عقائد هرمجدون الملحمة العظمى؟ أنتم تعلمون أنه في التصويت يعني كان ناقص الأصوات وطلعوا مع أنه ناقص الأصوات. لماذا طلعوا؟ هل من وراء ذلك هم يرسمون للملحمة العظمى فلهذا أخرجوه الآن؟ طيب، لماذا شاهدنا الإعلام العالمي يشير إلى الفيلم الكرتوني ذا سيمنز وإلى الشخصيات التي تنبأ بها والأحداث التي تصحبها ويثير الرعب والخوف من ترامب؟ هل صدق تخويف الإعلام عندما أسرع؟ يعني كان الإعلام في أول ما يعني التصويت والهذا كان يشير إليه أنه من الحزب الجمهوري وأنه رجل دموي وأنه سيكون يخوف. فكثير ما كان يشير في الإعلام والعالم كله متخوف من ترامب. السعودية بالذات يعني دفعت ثلث أو ثلثين التصويت أو الدعاية الانتخابية حق كلينتون من أجل أن تفوز على ترامب خوفا من ترامب، وفي آخر الأمر فاز ترامب. والإعلام كان يخوف من ترامب بشكل كبير ويشير إلى النبوءات السماوية في نفس الإعلام، يشير إلى النبوءات السماوية عن خروج هذا الرجل. طيب، هل صدق تخويف الإعلام عندما أسرع ترامب في أقل من أسبوع أول ما مسك السلطة من توليه بإنزال جوي في يكلا في اليمن وهجومه بالطائرات في حادثة ليست لها مثيل سابقة؟ ما يقرب من 300 جندي أمريكي ينزلوها في منطقة يكلا على مجموعة ناس في قرية ويقتلون منهم الأطفال والنساء بطريقة دموية عنيفة جدا لم يحصل لها مثيل سابق في اليمن. طيب، هل هو الحرب ضد الإرهاب كما يزعم هو وأسلافه أم أنه الاستباق لشخصية أشارت إليها النبوءات السماوية؟ يعني لماذا بالذات يكلا؟ يعني لماذا النزول حصل في يكلا؟ ليش ما نزل في منطقة أخرى إلا في يكلا؟ مع أن الأحاديث تشير أنه من يكلا يخرج رجل على يديه تفتح مدينة الروم. فهل ترامب هذا كان متخوف من هذه الشخصية لهذا يستبق الأحداث فيسارع إلى تصفية أكبر قدر من المسلمين؟ من يا ترى تلك الشخصية التي باتت تقلق ترامب؟ هل بقتله للأطفال والنساء في يكلا أصبح يرى بالدم شرب الماء؟ هكذا ذكر في الحديث أن هذا الرجل يرى بالدم شرب الماء، يعني يرى سفك الدماء كمثل سفك الدماء كما أخبرت الآثار. دعونا نضع النقاط على الأحرف من خلال إنزال الأحاديث على الأحداث والصفات على الأشخاص. أشارت الآثار في كتاب الفتن للحافظ نعيم بن حماد إلى شخصية ترامب وأنه هو الذي على يديه تكون الملحمة العظمى هرمجدون. راجع الآثار في الصفحات السفلى وتأمل إلى الألفاظ التي ذكرت في الأحاديث ومدى تشابهها مع اسمه وصفاته العملية. ذكر في الآثار، يمكن التلفون سيغلق لأنه ما فيش كهرباء. ذكر في الآثار في واحد معه شاحن غازل معك؟ طيب إذا انطفى عندك. ذكر في الأثر الذي تكون على يديه الملاحم رجل من أهل هرقل يقال له طبر، يعني طبارة، هكذا ذكر في الحديث. قال في لسان العرب عن ابن الأعرابي في مادة طبر ومعنى طبار أي الداهية، يعني الرجل الداهية. وفي رواية أخرى طبارس، وفي رواية طبار، وفي رواية طبارة. ومن خلال تعدد الألفاظ تدل على وهم الراوي وعدم الضبط الدقيق. تأمل لفظات ترامب وطبر وطبارة وطبارة وطبارس وحروفهم المتشابهة. كل هذه الكلمات تتشابه في 3 أحرف، في حرف الطاء والباء والراء. تمام. وذكر في الآثار أيضا الملاحم على يد رجل من أهل هرقل الرابع
والخامس يقال له طيارة، يقال له طيارة بتشديد الياء وفتحها. والمعروف أن طرامب مشهور بشركات الطيران، وتسمى عندهم طيارة طرامب، هكذا يسموها طيارة طرامب، وهو في الحديث ذكر باسم طيارة. طيب انظر صورة الطائرة أدناه وكتابة اسمه عليها، في الأسفل مكتوب الاسم عليها، بعدين سننظر إلى الصورة. وذكر في الأثر أيضا الملاحم على يد رجل من أهل هرقل الرابع والخامس. قوله الرابع والخامس بالواو، مش قال الرابع أو الخامس. لو قال الرابع أو الخامس يعني ترتيبه رقم 4 أو ترتيبه رقم 5، لكن لما قال الرابع والخامس وعلى شخصية واحدة يعني جمع الرقمين، فيصير الرابع والخامس بالواو بينهما وهو جمع الرقمين فتصبح 54. وقد جاء في رواية أخرى الخامس مقدمة على الرابع 5 وبعدها 4 فيصير كم؟ 45 فتصبح 45، وهو ترتيب طرامب في حكام أمريكا. في حكام أمريكا هو الحاكم الخامس والأربعين، وذكر هذا في الآثار الرقم الخامس والأربعين. طيب ذكر في الأحاديث أيضا وسيعود الملك إلى الخامس من آل هرقل، يعني الخامس والأربعين من آل هرقل الذي تكون على يديه الملاحم. وها هو الحكم عاد إلى طرامب وهو الخامس بعد الأربعين من حكام أمريكا، وسحنته وبشرته رومية، مما يدل على أنه من أسر الروم العريقة في الحكم، وربما له علاقة نسب بهرقل، خاصة أنه يعود إلى أصول سورية، حيث كان هرقل سابقا في سوريا. هرقل كان سابقا في سوريا، وهذا أتى من هناك. انظر إلى هذا التقرير موجود في النت، تاريخ النشر 3 إبريل 2016، وثيقة أمريكية تكشف طرامب سوري الأصل. الرياض أشعل موقع ريديت الأمريكي مواقع التواصل الاجتماعي، وذلك بنشر وثيقة تبين أصول المرشح الجمهوري للرئاسة الأمريكية دونالد طرامب، حيث يعود نسبه إلى المهاجرين الأوائل الذين أتوا من بلاد الشام وتحديدا من سوريا. وقد أظهرت الوثيقة حين عرضتها قناة CNN الأمريكية في تقرير لها أمس الأول الجمعة 1 إبريل أن جد طرامب هو بالفعل سوري، هاجر من سوريا في نهاية القرن 19، وفي حين تسجل الوثيقة المسربة أن والد الملياردير الأمريكي هو من عائلة طرامب، إلا أن الجد بحسب مصادر من دائرة الهجرة في الإدارة الأمريكية ينتمي إلى عائلة الطيباوي أو الطيباري، ولكن بسبب كون الاسم ثقيلا لللفظ بالإنجليزية فقد قرر الجد تغيير اسم العائلة في السجلات الرسمية إلى طرامب. انتهى. شوف الطيباري وطرامب غيروه إلى طرامب، والألفاظ الحديثية تقول طبارة، طبر، تمام، نفس الألفاظ. وقد نقل نعيم بن حماد قبل الأثر السابق ذكره أثر تملك عتيق الروم، يعني أنه سيتملك قبل هذا الرجل عتيق الروم. ما معنى كلمة عتيق عند العرب؟ هو الرجل العبد اللي أعتق، هو الرجل العبد الذي أعتق، كان عبد وبعدين جعلوه حر. وفي أمريكا قال عتيق الروم، يعني أنه كان عبد عند الروم وبعدين اعتقوه. أوباما السود كانوا عبيد عند الروم وبعدين اعتقوهم، فأوباما من عتقاء الروم، أنه سيملك قبله عتيق الروم. طيب، وبعده سيأتي طرامب. وذكر في الأثر أيضا طبارس، رجل آدم جسيم، يعني هذه صفاته، أشبه قبيح الأسنان، يخرج وهو ابن 60 سنة، يرى بالدم شرب الماء، يقول إلى متى نترك أكلة الجمل في بلادنا وأرضنا؟ سيروا بنا إلى أكلة الجمل نستبيحهم. قال فيسيرون إليه بجمع لم يسيروا بمثله قط حتى ينزلوا عمقا، يعني الأعماق في دمشق، ويبلغ المسلمون مسيره ومنزله حتى يأتيهم أقاصي اليمن ينصرون الإسلام. ولهذا هو أول ما بدأ من أول أسبوع أول ضربة جعلها فين؟ عشان كذا، لأنه يقرأ هو هذه النبوءات أنه أول ما سيأتي المدد في يوم الملحمة العظمى من اليمن، فلهذا الضرب لازم أول ما يبدأ إلا في اليمن. طرامب رجل جسيم قبيح
الفم، ضخم الجسم، ضخم الجبهة، أول خروج له ومشاركة أول ما بدأ في الانتخابات وبدأ يسجل وظهر كمثل ما قال يخرج وابن 60، خرج وعمره في 60، والآن بعد سنتين بعد الترشيح وكذا وصل للحكم عمره أصبح 70 سنة بالتمام، وهو من مواليد 14 يونيو 1946، وهو من الحزب الجمهوري الدموي. وإنزاله الجوي في يكلا في اليمن أول عمل عسكري له يدل على دمويته، إذ قتل الآمنين ولم يتروع عن قتل الأطفال والنساء، وصدق القول في الأثر ويقول يرى بالدم شرب الماء. يرى بالدم شرب الماء، يعني ما مثل الرؤساء الأمريكان الباقين اللي سيحافظ على أطفال ونساء وكذا، يأخذ الكل. يرى بالدم شرب الماء، فلهذا سنرى منه الويلات أشد من الذين كانوا قبله بأضعاف المرات. طرد المسلمين من بلاده، وهذا موجود في هذه الأيام اللي يتابع الأخبار. المسلمين الآن أصبحوا أقاموا مصليات في داخل المطارات الأمريكية بسبب عدم دخولهم، لما أرادوا أن يدخلوا منعهم من الدخول. تمام، طرد المسلمين من بلاده. ولذلك ماذا قال في الأثر؟ يقول إلى متى نترك أكلة الجمل في بلادنا وأرضنا؟ من هم أكلة الجمل؟ العرب، يعني يقول لك إلى متى نترك العرب في بلادنا؟ دعونا نخرجهم، والآن بدأ يخرجهم تماما مثل ما قال في الأثر أتى علينا. طيب، سيروا بنا إلى أكلة الجمل، يقول سيروا بنا مش بس الطرد، ويقول أيضا سيروا بنا إلى أكلة الجمل نستبيحهم، يعني نقاتلهم، فيسيرون إليه بجمع لم يسيروا بمثله قط. يعني هذا سيحشد علينا تحالف لم يحشد مثله قط. وذكر في الآثار أنهم يسيرون ب80 راية تحت كل راية 12,000، يعني إيش؟ الملحمة العظمى، يعني الملحمة العظمى. وهذا معنى كلام طرام في الانتخابات عندما وعد بمنع المسلمين والعرب من دخول أمريكا، واليوم بدأ يطبق ذلك بعد ما طلع للرئاسة له أسبوع، يطبق ذلك القرار على 7 دول شرق أوسطية. وضع 7 دول في القائمة أن هؤلاء ما يدخلون ومنع رعاياهم، 7 دول شرق أوسطية بمنعهم من الدخول إلى أمريكا. وأتى اليوم بقواته يستبيح دماء المسلمين، فبدأ بيكلا لأنه يعلم أنه سيخرج من هناك القحطاني الذي ينهي الروم ويفتح على يديه مدينتهم. قال في الأثر، اسمع الحديث ماذا يقول: ثم يلي من بعده المضري اليماني القحطاني يسير بسيرة أخيه المهدي، وعلى يديه تفتح مدينة الروم. قال أبو عبد الله نعيم بن حماد: يخرج من قرية يقال لها يكلا خلف صنعاء بمرحلة، أبوه قرشي وأمه يمانية.